تعرف ان احمد حلمي كان هيعمل فيلم تراب الماس؟ معلومه جديده اهي. احمد حلمي فعلا اشترى حقوق تحويل الروايه الفيلم من احمد مراد في 2010، وكان هينفذ الانتاج من خلال شركته شادوز للانتاج. والكلام ده المفروض كان هيتم في خلال 5 سنين بحد اقصى، يعني في خلال ماكسيمم 2015. ساعتها كان احمد مراد مش معروف زي دلوقتي، لحد ما اتعمل فيلم الفيل الازرق. عرض احمد مراد على مروان حامد ان هو يخرج روايه تراب الماس، واتفقوا فعلا مع احمد حلمي ان هو اللي هيعمل الدور الرئيسي، وكان هيعمل دور الاب وقتها النجم الكبير محمود عبد العزيز، خصوصا بعد ما كسر الدنيا بشخصيه عبد الملك زرزور مع مروان حامد برضه. لكن احمد حلمي خد الروايه ورماها في الدرج سنين، ما تعرفش ايه السبب. بس في اعتقادي ان احمد حلمي اللي معروف عنه ان هو متردد جدا وقلوق، وبيشتغل على اي عمل بيعمله فتره طويله جدا، وغالبا ده السبب في ان هو اتاخر في الشغل على الفيلم. وللاسف اضطر احمد مراد انه يرفع قضيه على احمد حلمي عشان يسترد الروايه، وفعلا كسبها وخلاه تنازل عن حقوق الروايه لشركه نيو سنتشري تنتجه، وان هو يمثل دور البطوله بس في خلال جلسات التحضير مع مروان حامد واحمد مراد، لقوا ان احمد حلمي بيطلب تعديلات كتير جدا في السيناريو، واللي طبعا ما وافقش عليها مروان حامد ولا حتى احمد مراد، واعتذروا لاحمد حلمي عن الفيلم ورشحوا ساعتها آسر ياسين للبطوله. تفتكر آسر ياسين عمله حلو، ولا احمد حلمي كان ممكن يعمل الدور احسن وبشكل مختلف؟ قول لي في التعليقات. لايك وفولو بقى، ها؟ سلام.